الاخوان، صباح الخير عليكم. اليوم غادي ندوي لكم على واحد الحاجة اللي هي سميتها توربو، اللي pièce صغيرة اللي كتقدر انها تغير من المعطيات ديال كلشي. يعني يقدر تكون عندك V6، V8، V12، mais ملي كتكون عندك un turbo، mais واخا الموتور صغيور تعطي un rendement qui est vraiment efficace، puis vraiment comme شي حاجة نايضه. المهم ما عليناش، غندوي لكم على la base ديال هاد التوربو هذا. هاد le turbo هذا تي fonctionner normalement. عندنا deux hélices، كاينه واحد الفرفاره اللي كدورها الشاكمه، يعني l'air اللي كيخرج من الموتور من الشاكمه تيدور هادي، en même temps كيدور الاخرى ب sens inverse. يعني كاينه هادي ديال l'admission. انا حليتو النص باش يبان لينا les hélices. Donc هادي c'est un actuateur اللي comme حيت normalement ال turbo كيدور tout le temps، يعني كيدور طول الوقت يدور وكيباتي واحد la pression. Mais هذا هو اللي كي سميتو هذا ب une hose vacuum، يعني بداك اللي كي ال vacuum تيقدر يعطينا انه يدفع هذا ولا يسدو. هذا normalement تيتحكم في واحد la flap كاينه في ال côté ديال الشاكمه، اللي هي انه سوا كيحلو، يعني البرد كيدوز من الموتور وكيدوز للجنب، يعني في الفرامل ما كدورش ديما تدور، ما كدورش avec une charge. وملي كذا كيسد، يعني toute la pression اللي كتجينيريها l'exhaust كتدخل كدور لنا هذه باش تصيفط البرد للموتور. هذه بالنسبه لل turbo. و normalement ال turbo عندنا سميتو، حيت هنا كتكون الحرارة كبيرة بزاف، donc باش يفرقوا بين les deux parties، يعني بين برد بارد وبرد و l'échappement اللي هو كيكون سخون، داروا هنايا عندنا واحد ال passage de l'huile و passage d'eau en même temps. عندنا deux passages، يعني comme اللي كيدوزو من نفس البلاصة باش يبردوا لنا التوربو. اما بالنسبة للناس اللي عندهم هي كي ترجع في العشية لداركم ولا كي démarrer الصباح، تخليه شوية démarrer باش normalement هاد التوربو هذا يكون bien lubrifié. وفي العشية ملي ترجع للدار، نصيحة لله، يعني الا عندك طوموبيله توربو خليها واحد دقيقة ولا 2 دقائق، يعني باش تبرد، حيت هذه الحرارة ديال كتكون طالعه بزاف، sinon النتيجة غتكون بحال ما هكا، يعني ال manifold غادي يتكراكا ولا يعني ولا غيبداو عندك des déformations في ال manifold ديالك، حيت الا عبرنا la surface هذه غتلقاها عوجه à cause que le choc de température، يعني كتكون الحرارة طالعه بزاف وكتسدها في دقه واحده، يعني لا كاين كنسميو le choc thermique. بالنسبه لل والتوربو، يعني التوربو هو اللي كيتانستالا اللور، ولا القدام، وكيكون في كاع عندنا واحد installé مع l'exhaust هذا اللي هذه la sortie ديال l'exhaust manifold. و même temps هو يعني الا شفنا l'emplacement ديال هاد الجوج هادو، يعني l'emplacement ديال هاد الجوج هادو داير بحال ما هكا، normalement بحال ما هكا. يعني هاد الطلعة ديال البرد هاديك خارجه من هنايا، والاخرى راه كتمشي l'exhaust. بالنسبة لهذه اللي تيكون اللي عندنا يعني اللي عندنا فيه la base، الناس اللي باغا دير performance ولا شي حاجة كتكبر التوربو شويه. هاد normalement كيجي d'origine صغيور، حيت بحال un mode protection لل moteur و les paramètres ديال الموتور. بالنسبة لنا حنا نقدروا نخليوها توربو صغيور، ما عندنا نحيدوا la restriction، حيت كاينه واحد restriction غتكون اللي كتكون هنايا انها كتخلي l'actuateur يعني تحل شويه. Mais الا بغيتي تدير، يعني تحاول تحيد les pièces d'origine، بحال انا عندي هادي rubber، يعني ملي كتكون في ال boost ديال 16 PSI يعني مزيانه تخدم، mais ملي كتطلع le boost شو انا عندي كديفورما، حيت طلعت ال boost comme 25 PSI ودرت هادي في العوض ديالي، دابا تفرق عليا وكنتسنى les pièces اللي هم convenables باش يوصلوني باش نانستاليهم. هذا خديتهم bricolage باش تولي عندي باش يولي يقدر يهز la pression اللي عندي. هذا كاين الناس اللي كيديروا recirculation، انا عندي ما نقدرش نديرو comme على برا، donc خصني نديرو comme يدور في نفس ال circuit ديال l'air يدور يرجع للموتور، حيت l'air c'est déjà calculé par le calculateur، يعني par le master flow. يعني هذا c'est يعني هذا كيكالكولي لنا البرد اللي دخل الموتور. اما عندي هذا انا، كاين الناس اللي يقدروا يحيدوا هذا باش تسمع ديك بش بش جاية من سميت، يعني هذا ملي كتطلق الغاز كيكون بزاف ديال l'air والموتور ما كيكونش besoin. يعني ملي كتحيد الغاز كاين واحد l'actuateur électronique، وكاين اللي عندهم اللي كاين l'actuateur، كاين هذا c'est un actuateur électronique، هذا مبرونشي ب les tubes مع التوربو ومبرونشي مع ال inlet، يعني هذا اللي كيخلي انه ملي كنطلقوا الغاز ما يبقاش. التوربو تيدور، يعني زايد في la compression، حيت غادي يفرقع. بالنسبة للتوربو هو تيحتاج سميتو، تيحتاج داك الهواء اللي جاي من سميتو باش يبرد، باش ما كان البرد يعني بارد، باش ما كان plus efficace، يعني la combustion كتكون مزيانه. داك الشيء علاش ملي التوربو البرد كيخرج من التوربو كيدوز من هاد la pipe هادي وكيجي هنا وكيجي l'intercooler. L'intercooler يعني الناس اللي كيديروا ال course سميتو كيبدلوه، يعني كبير، يعني باش ما كان كبير، باش ما التوربو كبير، باش ما كان حسن يعني يكون هاد l'intercooler كبير، حيت هاد l'intercooler هذا هو اللي كيبرد لينا داك الهواء اللي كيدير الدورة وكيرجع وكيعاود يدخل ال moteur. So الا بغيتي يعني تزيد ال performance ديال الطوموبيل ديالك، كتبدا تحيد هذوك التيوات d'origine ديال ال fabricant، يعني تحيد دوك التيوات ديال ال fabricant، كدير تيوات كبر وديرهم en métal باش la flexion ما تكونش، يعني la flexion كتساوي ال lag، يعني كاين توربو كتكسيري وكتسنى عاد كديكولي. بالنسبه للناس اللي عندهم تيربو صغيور، تقدر دير une petite programmation باش تطلع شوية ال boost وتلعب مع ال timing. حنا بالنسبة عندنا واحد ال système ديال ال MIVEC اللي نقدروا نبدلوه كيف ما بغينا. عندنا واحد ال système ديال ال MIVEC، عندنا deux électrovannes qui contrôlent يعني l'avance puis le retard. عندنا deux cames هنايا ولا came، je pense une ici، normalement c'est des cames variables. يعني الا شفنا، الا كنشوفوا، يعني كاينين les orifices de l'huile. هذا disjoncteur، حيت هذاك اللي كان عنده، اللي كان على قريبه قبل ما كانش كيتهلا فيها. المهم هذا c'est came variable. ديروا petite recherche sur internet، ولا انا غادي نفرتكها لكم وغادي نوريكم انه هادو كي ajuster، يعني كي ajuster ال timing بوحدو. يعني الا لعبنا مع ال calculateur، مع l'ordinateur ديال، الا لعبنا مع l'ordinateur ديال ال moteur ب une programmation، نقدروا نلعبوا على le boost، على le timing، باش نلقاو يعني une économie de gaz puis une performance plus élevée. هذه بالنسبة للتوربو. اما بالنسبة لل turbocharge، turbocharge يعني turbocharge normalement les Américains هما اللي عزيز عليهم ال turbocharge، حيت عندهم l'emplacement فين تانستالا، و l'avantage ديال ال supercharge ما عندكش le lag، يعني ما عندكش le lag. ملي le lag يعني ملي كتكسيري وكتسنى عاد باش تقلع. هذاك ال supercharge ما عندهمش، حيت عندهم courroie، هم هنايا courroie داخله، يعني تدور هنايا كدير نفس الخدمة ديال هذا، ولكن يعني compacte، يعني ما كتحتاجش بزاف ديال l'équipement باش سميتو. Mais انا كنفضل التوربو، حيت نقدر ندير اي حاجه، نقدر نلعبها على la pression باش تولي عندنا، باش نقدر نلعب على la pression ديال التوربو باش تولي عندنا une performance plus élevée. وديك الساعة بنادم كيمشي على les moyens ديالو، يعني تقدر تبدل les injecteurs، تقدر تبدل بومبات الغاز باش تولي عندك plus de pression de gaz. Plus de pression de gaz يعني plus de performance، يعني تقدر تمشي. هاد les moteurs هادي c'est des 4 B 11 ديال Mitsubishi، c'est des moteurs يعني normalement كيجيو semi-forgés. اما انا بالنسبة ليا هذا راه فرتكتو كامل وعاود درت des pistons qui sont des postes. Ok, les pistons normaux sont machinés, puis les pistons forgés sont des pistons qui sont coulés، يعني كيخويهم في واحد القالب ومن بعد كيماشينيهم. هاد les pistons هادو ال désavantage ديالهم انهم تياكلوا الزيت، يعني كياكلوا الزيت شوية في ال démarrage à froid، يعني في الصباح، حيت كيكون البيستون صغير، ملي كتسخنو كاين la dilatation، تيكبر، وهذيك الساعة كيعطينا la compression efficace. هاد les moteurs هادو، يعني انا الا بغيت الطوموبيل عندي تخدم efficacement خصني ندردكها، يعني خصك تحاربها، وديك الساعة ملي كيسخن الموتور مزيان عاد كيعطي le rendement normal ديالو. اما بالنسبة للناس اللي عندهم les moteurs turbo سميتو، يعني اللي عنده سؤال ولا شي حاجه، خذ التصويره ديال الموتور ديالك ولوحها لينا، وديك الساعة نقدروا نشوفوا اشنو نقدروا نديروا مع الموتور ديالك باش تلقى واحد la puissance، حيت la programmation. Hi Guy, good morning. Okay, you're gonna say that. Ici à Paris, lui, on préfère les blancs, toi, tu peux faire le gazon. Good sir. Yeah, why? When you do. So الاخوة اللي عنده سؤال شي حاجه، يعني ما تحشم ما والو، جدنا. وبالنسبة للناس اللي عندهم الطوموبيلات، بغينا نشوفوا الشباب، فينا هو الشباب مالين الطوموبيلات اللي عندنا في المغرب، نعاونوهم في la modification qui concerne la motorisation، la transmission ou même le système de son. يعني انا حاليا عندي واحد ال projet ديال ال système de son في الطوموبيل عندي تقريبا شي 2000 واط، وكنحاول ندير l'installation. ملي انستاليتها ولا الطوموبيل كترعد، يعني غندير l'isolation سميتو. نقدروا نتبعوا، نقدروا يعني نبارطاجي معكم l'expérience وكل شيء يشارك معنا و هادشي اللي كاين. خوتي، نهاركم مبروك وتهلاو ليا في راسكم، وإلا عندكم شي حاجة مرحبا بكم. يلا تهلاو ليا في راسكم.